السلام عليكم. محاضرتي اليوم عنوانها Program Correctness. Program Correctness هو صحة البرنامج أو شلون أني أعرف إن البرنامج دي ينتج لي output صحيح أو result صحيحة. Suppose that we have designed an algorithm to solve a problem and have written a program to implement it. أقول لك هنا نفرض إنه إحنا عندنا نريد نكتب أو نصمم خوارزمية to solve a problem or يعني حتى يعني أحل مشكلة أو أحل مسألة رياضية and have written a program to implement it. وطبعا ورا ما كتبت الخوارزمية أني أكتب برنامج حتى أنفذه بالحاسبة. We need to verify and prove that the program produces correct output results for all input samples. أنا لازم أتأكد إنه الألغوريثم والبرنامج اللي كتبته راح ينتج لي المخرجات أو النتائج الصحيحة اللي أنا أريدها for all input samples for لكل المدخلات مال البرنامج. عندي طريقة من طرق البروجرام correctness والتعرف على مدى صحة البرنامج أو إذا البرنامج دي ينتج لي result صحيحة هو البروجرام verification. program verification هو التحقق من البرنامج. program verification, the proof of correctness of programs, uses the rules of inference and proof techniques such as mathematical induction. التحقق من البرنامج هو الإثبات إنه البرنامج صحيح باستخدام طبعا قوانين الاستدلال أو الاستنتاج and proof techniques اللي هي من أمثلة proof techniques التقنيات للتأكد هي mathematical induction. The incorrect program can lead to produce disastrous result. يقول لك إنه البرنامج إذا مو صحيح الخوارزمية بها خطأ أو كتابة البرنامج غلط راح ينتج لي نتائج كارثية. Therefore, the program verification is very important. لذلك التحقق من البرنامج كلش ضروري. To specify what it means for a program to produce the correct output, two prepositions are used. أنا حتى أحدد وأعرف شنو معنى البرنامج هو راح يولد لي أو ينتج لي output صحيح. عندي مقترحات 2 أستخدمها. The first is the initial assertion. أول مقترح هو initial assertion اللي هو التأكيد الأولي أو الابتدائي which gives the properties that the input value must have اللي هو أني راح أتأكد بأنه الخصائص الموجودة بالمدخلات قيم المدخلات هي صحيحة. شنو هي الخصائص اللي المفروض موجودة بالمدخلات حتى ينتج لي output صحيح أو البرنامج ينفذ بصورة صحيحة. The second one is the final assertion. الخطوة الثانية أو الأخيرة اللي هو final assertion التأكيد النهائي which gives the probabilities that the output of the program should have. راح ينطيني final assertion أو second assertion الخصائص اللي لازم موجودة بالoutput مال البرنامج. Okay. If the program did what was intended. طبعا إذا كان البرنامج هو سوالي الشيء اللي أنا أريده
من البرنامج. The appropriate initial and final assertion must be provided when a program is checked. إذن ال final assertion وال initial assertion الصحيحة أو المناسبة must be provided لازم تتأمن وين، أو لازم يعني موجودة بالبرنامج when the program is checked، من أني قاعد أشيك البرنامج. ناخذ مثال ونشوف. Example: show that the program segment S for y يساوي 1 و z يساوي x زائد y is correct with respect to the initial assertion P x يساوي 1 and the final assertion Q z يساوي 3. أوكي، أنا عندي segment من برنامج، يعني هو segment يعني هو جزء من برنامج S. يقول لك عندي الواي تساوي 2، قيمة الواي تساوي 2، والزد تساوي x زائد y. أوكي، يريد إنه هاي صحيحة، إنه z يساوي x زائد y with respect باعتبار initial assertion التأكيد الابتدائي اللي هو P initial assertion x يساوي 1. إذن المدخلات عندي x يساوي 1 and the final assertion Q. final assertion هو Q، يعني يرمز للQ هنا. initial assertion هو P. Z يساوي 3. إذن هذا ال final assertion Z يساوي 3. قلنا ال final assertion، خلينا نرجع هنا. final assertion هو شنو؟ which gives the property that the output of the program should have. إذن ال final assertion هو يخص لي ال output، وال initial assertion هو يخص لي ال input values، أو مثل ما نشوف هنا من ال input values هو ال initial assertion. إذن أنا شلون أشيك إنه هاي السيجمنت مال البروجرام هي true بالنسبة لهاي القيمتين. Solution: suppose that P is true، يعني إن أنا بالبداية أفرض إنه P هو صحيح so that x يساوي 1. أوكي، as the program begin. إذن أنا بالبداية نحفرض إنه initial assertion هو true، وال x يساوي 1 في بداية البرنامج. Then y is assigned، يعني أنا بالبداية أنطي مدخلات اللي هي x تساوي 1. Then y is assigned to the value 2. بعدين ورا ما أنطي مدخلات البرنامج راح يحدد لي ال y تساوي 2. أنا عندي y تساوي 2 and z assigned to the sum of the values x and y which is 3. إذن z بعدين هي تساوي لي مجموع ال x وال y، ال x 1 وال y 2 اللي هو 3. So hence S is correct with respect to the initial assertion P and the final assertion Q. أنا أستمن هاي التحقق مالتي. أنا استنتجت إن السيجمنت مال البرنامج، أو هذا السيجمنت برنامج يعني جزء من برنامج، هو صحيح للinitial assertion ال P والfinal assertion ال Q. إذن شو أقول؟ thus وهكذا ال P اللي هو initial assertion بين هاي two quotation، بين هذا القوسين السيجمنت، هاي السيجمنت، وبعدين ال Q اللي هو final assertion is true. أوكي، إذن أنا هيك أكتب شلون أتحقق من صحة برنامج P initial السيجمنت أو الستيتمنت مال البرنامج موجودة هنا، وراها ال Q اللي هي المخرجات.
rules of inference. قوانين الاستدلال أو الاستنتاج. استدلال أو الاستنتاج أو التأكيد. A useful rule of proves that a program is correct by splitting the program into a series of sub-programs and then showing that each sub-program is correct. أنا أقدر أستفاد من التجزئة في البرنامج. يعني أنا مثلا برنامج طويل، أنا أقدر أجزئ 2 segment أكثر 3 segment. إذن أنا أجزئ إلى سلسلة من sub programs يعني البرامج الفرعية أو الثانوية and showing that each program is correct. بعدين أتأكد من كل جزء من الأجزاء اللي أنا قسمته هو صحيح. Next, some rules of inference for program segment involved with conditional statement and loops will be given. أكيد داخل كل برنامج program segment أو جزء من برنامج أكيد أنا راح يصادفني conditional statement اللي هي الجمل الشرطية واللوبس والعداد أكيد راح تكون داخل sub-programs. Because programs can be split into segments for proofs of correctness, this will be let us verify many different programs. إذا أنا أقدر أسوي proof لصحة أتأكد من صحة البرامج بالتقسيم البرامج إلى sub program. أكيد أنا هاي راح تخليني أقدر أسوي verify وتحقق لمختلف البرامج الموجودة. هذا الشارت يبين لي أنا عندي program S قسمته إلى sub program S1 with initial assertion P and final assertion Q. إذن أنا لحد هنا من هذا السب بروجرام أتأكد منه. فاش أقول ال P اللي هو المدخلات والستيتمنت الموجودة داخل السب بروجرام. بعدين الفاينل assertion هو Q. وراها أنا أقسم اللي الجزء الورائي اللي هم إلى sub program S2 with initial assertion Q، لأن هنا عندي ال Q هي صارت لي المدخلات إلى هذا السب program and final assertion R، والتأكيد النهائي هو R. وأقدر أتحقق من هذا السب program أيضا Q اللي هو initial assertion هذا السب، وال S2 اللي هي الستيتمنت مالها السب program، وال R اللي هو الفاينل assertion of this sub program. إذن هذا يساعدني أني أجز عندي هنا ال conditional statement اللي هي العبارات الشرطية الموجودة بالبرامج. Suppose that program segment has the form. نفترض أنه البرنامج ب conditional statement، يعني مثلا if الشرطية if condition وراها يجي الشرط then هاي ال if الشرطية موجودة بالبرمجة أو البرامج. وبعدين S هي block of statements، مجموعة من الستيتمنت أو الجمل. Then S is executed if condition is true.
and it is not executed when condition is false. إذا تحقق الشرط اللي موجود بالبرنامج، الستيتمنت ورا الشرط راح يتحقق، يعني راح تتنفذ. أوكي. إذا الشرط ما انطبق أو كان غلط بالنسبة لي، ما متحقق بهذا البرنامج، ال as will not be executed اللي هو ما راح يتنفذ. To verify that this segment is correct with respect to the initial assertion P and final assertion Q, two things must be done. حتى أني أتأكد أن السيجمنت صحيحة لل initial assertion ولا final assertion، لازم أني عندي اثنين شرطين أو أشياء اثنين لازم أسويها. First, it must be shown that when P is true and condition is also true, then Q is true after S terminates. تنتهي. يعني أنا أول شيء لازم أثبت من initial statement صحيحة والcondition الموجودة هم صحيح، أكيد الQ راح يصير صحيح. عندي شرطين تحققت after S terminate. طبعا الQ أكيد ورا ما تنتهي الستيتمنت S الموجودة ورا الشرط. terminate يعني ينتهي أو يعني يخلص الستيتمنت تخلص. Second, it must be shown that when P is true and condition is false, then Q is true, because in this case S does not execute. يعني ثانيا لازم أني أثبت إنه إذا P is true، يعني ال initial statement تمثل هي المدخلات مال البرنامج، وبعدين condition false، condition ما تحقق لي، then Q is true because in this case S does not execute. يعني بهالحالة بزال عندي وحدة من الشروط، حتى لو كان ال Q صحيح، يعني final assertion صحيح المخرجات، بس مازال عندي الcondition false، إذن S الستيتمنت الموجودة ورا الشرط ما راح تتنفذ does not execute. أوكي، شوف سلايد اللي ورا. This leads to the following rule of inference. الشرح الفات راح يؤدي لي أنه هذا القانون اللي هو يقولك ال P اللي هو ال initial assertion ورا condition والstatement أو الstatement أو السيجمنت الموجودة يؤدي لي إلى الQ. عندي Q اللي هي ال final assertion. طبعا هاي هنا هم Q بس شوي السهم صار عليها هنا، يعني معناتها يؤدي إلى Q. إذا مثلا عندي الانيشال صحيحة، P صحيحة، condition هم صحيح، الQ صحيح. أنا هاي بهالحالة شلون راح أكتب التحقق من البرنامج؟ أكتب ال P initial assertion if condition then S statement وراها ال Q اللي هي final assertion. Also suppose that a program has a statement of the form. أيضا أنا إذا عندي two statements أو two segments
بالبرنامج، مو جزء واحد، أنا عندي جزئين. لأن بهالحالة أنا عندي if else اللي هي يقول لي if condition then as one، يعني if الشرطية وراح يجي الشرط then إذا كان صحيحة ال S1 هو راح يتنفذ. الستيتمنت اللي ورا if الشرطية راح يتنفذ. else وإذا لا، إذا كان condition مو صحيح نفذ لي ال S2. هنا S2 هي statement أخرى راح تتنفذ إذا كان غلط. هاي بحالة if else. إذا بحالة ال if else this means that if condition is true then S1 is execute, if condition is false then S2 execute. يعني هاي بحالتين. هنا بهالحالة إذا بس عندي if then if الشرطية فقط إنه عندي S1 statement وحدة اللي هي تتحقق إذا كان الكونديشن صحيح، وما تتحقق في حالة ما تتنفذ في حالة الكونديشن false. هنا يعني مثلا عندي if else يقول لك إذا البرنامج إذا الكونديشن ما تحقق يروح لي على segment أخرى اللي هي الS2. وهاي التحقق شلون أكتب التحقق مال البرنامج في حالة ال if else. هذا example اللي بي شرط if then و else. شلون أنا أتحقق من هذا البرنامج؟ verify the program segment is true. تحقق لي من صحة البرنامج أو segment من بهذا البرنامج is true. if الشرطية x أصغر من 0 then يقول لك إذا x أصغر من 0 ABS يساوي سالب x. أكيد هي أي قيمة أصغر من 0 هي راح تكون بالسالب. else إذا ما تحقق هذا الشرط ABS يساوي x. أكيد إذا كان ال x مو أصغر من 0 أكيد أي قيمة مو أصغر من 0 يعني أكبر من 0 هي تكون موجبة x. تحقق لي من هذا البرنامج صحيح is correct with respect to the initial assertion T. هنا يقول لي في حالة إنه ال initial assertion هو مطيني T and the final assertion ABS يساوي X absolute. إذن initial assertion هو T لازم يتحقق، وال final assertion آخر شي لازم ال X absolute value اللي هو بدون قيمة مطلقة، بدون إشارة أو إشارة موجبة. الحل two things must be demonstrated. عندي أشياء اثنين لازم أثبتها. First, it must be shown that if the initial assertion is true and x أصغر من 1 then ABS يساوي سالب x. أو أكيد هو هنا اللي نحطني اللي الفاينل assertion هو لازم absolute، بس هو الانيشال assertion أكيد هو منطيني الإكس أصغر من 0 وال منطيني هنا ال ABS يقول لك إذا كان أصغر من 0 هو ABS سالب إكس.
زين، أول شي هاي أكيد أني قلت لكم إياها. This is correct. هذا أكيد صحيح. Because when x أصغر من 0 the assignment statement ABS يساوي سالب x set ABS يساوي x. يعني القيمة اللي أصغر من ال x هي 0 هي سالب x وخليلي قيمة ال ABS أنطيها سالب x which is x absolute by definition when x أصغر من 0. اثنين, second, it must be shown that if the initial assertion is true and x أصغر من 0 is false so that x أصغر أو يساوي 0 then ABS يساوي x absolute أو بدون إشارة يعني موجبة. أكيد في حالة إنه الإكس أكيد مو أصغر من 0 فهي هتكون أكبر أو تساوي 0 أو ذلك فهي ما عندها إشارة سالبة أو absolute value. This is also correct because in this case the program uses the assignment statement ABS يساوي x and x is absolute value of x by definition when x أكبر أو يساوي 0. إذا نفس الحكي اللي قلنا إنه أكيد صحيح إذا كان هو أكبر أو يساوي 0 ال ABS نعطيها قيمة absolute بدون إشارة اللي هي AB يساوي X اللي هي تمثل لي final assertion. Hence وهكذا using the rule of inference for program statement of this type this segment is correct with respect to the given initial and final assertion. بهالحالة أني اتحققت بطريقة هذا الحل أنا تحققت إنه a program is correct with respect to the initial assertion T and the final assertion ABS يساوي absolute of X. زين شلون أنا أكتب يعني التحقق مالتي كرول T أفتح قوس T اللي هو initial assertion والمعطيات هناك احنا أخذنا P مو شرط يعني هي مجرد رموز وراها يجي condition هنا عندي condition x أصغر من 0 أفتح هذا القوس ABS يساوي سالب x اللي هي قيمة الx الموجودة. إذا t في حالة إنه الشرط ما تحقق هنا false هنا يعني قصد بس خلينا نرجع هنا شلون كاتبها نفس الشي هنا if condition إذا تحقق هو هذا initial assertion وراها إذا يقول لك ما تحقق راح ينفذ لي ما يتنفذ لي الS. هنا if else راح ينفذ لي عندي 2S عندي 2 segment أو 2 statement راح تتحقق الstatement الثاني في حالة الstatement الأولى ما تحققت. إذن T وهاي الإشارة هاي السالب أو هاي الشارحة الموجودة في هي تمثل لي إنه في حالة condition ما تنفذ أو كان false إذن ABS تساوي X اللي هي بدون إشارة وتمثل لي هنا في هاي قيمة الX. إذن T بس هنا أنا ما تبين عندي هنا بس خل أوخر أوكي T if condition then ABS هاي الطريقة اللي أكتب التحقق أو الروز مالت البرنامج.